Что за видео снимаешь? Просто. Новогодний видео. اليوم كيف ما عارفين واحد في الشهر 1 2026، ودابا انا كندور معاش مع 10:30 ديال الصباح. 10:30 ديال الصباح الدنيا خاويه. عرفتوا علاش؟ غندوز من شي طار وغنوريكم تما ما كاين القراعي ديال الشراب. هادو هما الاجواء في روسيا الاخوان. شوفوا معايا الدنيا كي دايرة. Normalement هاد الوقيته راه خاص يكون بنادم في الزنقة على الاقل. الدنيا خاوية الاخوان، لحقاش كلشي بيت متمن، كلشي بيت متمن، فهمت؟ راك عارف شنو متمن. Alors الاخوان هذا هو ال plan. راس العام في روسيا هو هذا. راس العام عندهم شي حاجة اللي مهمة بزاف. Alors الناس في الليل المهم العيالات كيطيبوا الماكلة كذا، الماكلة على الجاد، كيعرضوا على العائلة كذا، كيريحوا مجموعين، والشراب ضروري خاصو يكون حاضر في الميدان، الشراب مناضه العواصر، هادشي اللي كاين. داكشي علاش كتشوف الدنيا خاوية. انا كندور انا والكلب، راه هو تيمور فينا، هو تيمور، تيمور راهو فينو تيمور مسكين، كندور انا وياه هنا. Normalement كيكونوا الدراري كيلعبوا، الدنيا خاوية. قلت لك تما كاين واحد ال terrain ديال ال basket. يا سلام الاخوان، يا سلام. والسقيل، عرفتوا السقيل الاخوان، السقيل ما كتسمعش صوت بنادم، فيها خير ريت ما كاينش بنادم بزاف، تخرج تسركل كذا، فهمتي؟ يا سلام، واحد الاجواء رائعة. وهنا الاخوان الاجواء جميلة. شو معايا الغابة كي دايرة، الغابة قلت لك الغابة كاملة بيضة تبارك الله، الثلوج والالاعيب وراس العام. واحد القضية كنستافد منها انا في روسيا في الاعياد، دوك الاعياد اللي هما كيامنوا بهم وكيحتفلوا بهم يدبروا راسهم، انا كنستافد معاهم من بزاف ديال الحوايج. كنستافد معاهم اول حاجة من العطل، حيت دابا عندي تخيلوا معايا العطلة ديال راس العام عندي فيها 12 يوم، تخيل 12 يوم ما تخدمش على قبل راس العام، وتصور شحال غنريح دابا 12 يوم اصاحبي تبارك الله، congé 12 يوم ما نخدمش. والقصوص الماكلة خويا، دابا المدام مسكين هي ما خلات ما طيبات، غنمشيو للدار ان شاء الله وغنبارطاجي معكم داكشي اللي طيبات المدام. وهاد راس العام وكنتعذب انا، كلشي كضرني بكثرة الماكلة اللي كيطيبوا المدام كطيب. من بعد كيعرضوا علينا النهار الثاني، كيعرضوا علينا والديها، كنمشيو عندهم حتى هما كيكونوا مطيبين، كنبقى ناكل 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 شوية. كشي المهم الصحابات ديالها ولا الناس ديال اللي كيكون بنادم اللي كيكونوا كتكون خدام معاهم مثلا، كيعرضوا عليك حتى هما، كتبقى تاكل. هذا راس العام، عرفتي راس العام اللي فات déjà كنت صورت واحد الفيديو كنت قلت لكم باللي الماكلة طلعت لي في راسي بكثرة ما بقيت كناكل، والله العظيم الاخوان. Ну и все, и через три, в конце марта, как я поняла, Привет, Тимур. ей нужно вытаскивать этот болт еще, то есть еще будет сидеть. Ну, короче, восстановление, мне кажется, долго будет. وهنا عندنا ريتا المشه ديالنا حتى هي ريتا، راه تيمور فينا هو هذا السي تيمور، وهذه ريتا علم الزينات. واش كاين صاحبتي بخير؟ نوريكم بعض من الماكلة اللي كيصايبوا في روسيا في راس العام، ولا الماكلة اللي كتصايب المدام في راس العام. نوريكم واحد التويشيه، كنظن ان تجيكم في شكل. شوف معايا شنو هي هذه، شوف معايا طروفه ديال المطيشه مقطعين دويورات ياك، ومعاهم الفروماج، داك الفروماج الاحمر كيحكوه وكيديروا مع الثومه، الثومه زعما صاينه فهمتي، كيشدوا الفصوص ديال الثومه كيحكوا الفروماج وكيحكوا الثومه وكيخلطوا الفروماج مع الثومه، كيعطيك واحد ال combination بحال هكذا، وكيشدوه كيحطوه فوق من الطروفه ديال المطيشه وكيجي واعر، كيجي ديك البنه ديال الثومه مع الفروماج ومطيشه، كيجي واحد ال combination واعر الاخوان. اخوان هاي التويشي اللي قلت لكم، مطيشه مع الفروماج والثومه. شو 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 تبارك الله، شو يا بسم الله. ربي لما جربوها الاخوان وردوا عليا والله حتى واعرة اقسم بالله، وساهله ماشي شي حاجة صعيبة زعما ساهله. دابا نوريكم عاوتاني واحد الماكلة شوية تقدر تجيكم غريبة، الدجاج مع العسل. عمرك شفتوا هاد القضية؟ الدجاج كيتقلى في المقله مع العسل. شو معايا الاخوان، شو معايا هذا الدجاج مقلي مع العسل، تقدر تجيكم في شكل وكاين والله الا واعر اقسم بالله تا واعر الاخوان. واليوم ما كاين طحن، ما كاين طحن الاخوان كيف ما قلت لكم. بسم الله. احسن راس العام في العالم. وبنين، دجاج حلو مقلي بالعسل، يتخيل دابا انت. ودابا الاخوان نوريكم واحد الاكلة عزيزه عليا كنحماق عليها، واللي هي بطاطا في الفران. شوفوا معايا الاخوان، شوفوا معايا، تبارك الله تبارك الله. المهم كيشدوا بطاطا، ياك؟ بطاطا كيشدوا بطاطا، كيقطعوها طريفات صغار وكيديروا مع الصوص، المايونيز، البزار، اللعيبات، كيخشوها في الفران، عاد كتجي معلكه، كتجي معلكه. تبارك الله اخوان، شوفوا معايا، لا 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 لا، كتجي مقرمشه ومعلكه، عرفتي ما يمكنش. يا سلام. هاد يومين الاخوان عندي ماكينة القوسوس والفراجه، ماهي هنا الفراجه والقوسوس، وكنقصر شوية games واللعيبات. هذه هي la comfort zone ديالي، منطقة الراحة ديالي الاخوان. الحمد لله اخوان، انا كي جيتكم، ها شحال بقيت ترينيت، والله العظيم عرفتي بيني وبين l'entraînement شي عام تقريبا، ولكن كيقول لك لا مشى الزين كيبقاو حروف عشيري. خاصني نرجع نتريني ان شاء الله ال MMA. شحال بيني وبين l'entraînement؟ المهم الاخوان، اليوم صراحة ما كاينش شي حاجة اللي كثير اللي غنصورها، راك عارفين، فهمتي، ما عندي فين نمشي كما قلت لكم، اليوم جالسة في الدار. المهم بغيت نبارطاجي معكم الاجواء وبغيت نبارطاجي معكم اش كيسموهم التقاليد ديال روسيا في راس العام. دابا راه تقريبا شي دابا الا كنت كتعرف شي واحد في روسيا، صاحبك ولا خدام معاك ولا كذا، تصوني ليه ما يجاوبكش. علاش؟ حيت باقي ناعس. كيسهروا، كيبقاو شهر يشربوا، فهمتي، كيصبحوا ناعسين. هادشي اللي كاين اخوان. Alors ديال روسيا، ان شاء الله غدا ولا بعد غدا نمشيو، زعما مشينا عند شي ناس عرضوا علينا ومشينا، ضروري غنديكم معايا، غنصور لكم بحال العام اللي فات. العام اللي فات عرضوا عليا نساب ومشيت صورت لكم فيديو زوين وعجبكم. هادشي اللي كاين. المهم الا كانت شي حاجة ديامات، شي لعيبة كتبان لي انها تستحق انني نبارطاجي معكم، راه غنبارطاجي معكم ضروري، كونوا هاني. هادشي اللي كاين اخوان، تهلاو في راسكم، تشوفوا فيديو جاي، تشاو.